السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة فيديو جديد عن حساس الحرارة الجزء الثاني. تمام، في الجزء ده هنتكلم عن التوصيل الكهربي لحساس الحرارة وإزاي أختبره و... وإيه تأثير تلف الحساس على موتور السيارة. تمام، فأولا حساس الحرارة ده عبارة عن مقاومة. تمام، المقاومة دي بتتأثر بدرجة حرارة الموتور. المقاومة بتبقى عالية جدا هو والموتور بارد. كل ما يبدأ يسخن الموتور المقاومة دي بتبدأ تقل بالتدريج، فبنسمي المقاومة دي سيرميسيستور. تمام، فالمفروض ان انا لما يبقى الحساس بارد جدا بتبقى مقاومته عاليه. فتعالوا كده مثلا نستخدم المالتيميتر ونشوف احنا دلوقتي الموتور بارد، فهنحط اطراف الافوميتر على اطراف الحساس وهو بارد. تمام، ونقيس المقاومه بتاعته، فحط على تدريج 20 كيلو اوم مديني 3.21 كيلو اوم. فدي المقاومه هو الحساس بارد. تمام، لما تبدا تسخن السياره بتبدا المقاومه دي تقل بالتدريج، وبنترجم التغير في مقاومه الحساس لايه؟ لبيان لدرجه الحراره. تمام، اي حساس حراره بيبقى توصيل الكهربي له طرفين كهرباء. تمام، طرفين، طرف كهرباء وطرف ارضي. ولو جينا للمخطط الكهربي من القائمه الجانبيه هختار وايرنج دايجرام. تمام، فانا عندي حساس درجه الحراره اللي هو رقم 42. رقم 42 ده زي ما احنا شايفين الحساس عبارة عن طرفين. الطرف رقم واحد اللي متصل بالطرف رقم 36 في الكمبيوتر ده كهرباء 5 فولت. تمام، والطرف الثاني الأزرق ده طرف أرضي. طب واحد هيسألني احنا متعودين على الحساسات بتبقى 3 أطراف كهرباء، طرف كهرباء وطرف أرضي وطرف إشارة للكمبيوتر. طب هنا فين طرف الإشارة؟ هقول لك إن طرف التغذية اللي هو رقم واحد طرف الكهرباء هو نفسه كهرباء وهو نفسه إشارة للكمبيوتر. دي حاجة خاصة بحساس الحرارة فقط. فعندي أي حساس حرارة بيبقى طرفين كهرباء. يبقى الطرف اللي هو رقم واحد ده 5 فولت من الكمبيوتر. ال5 فولت دي هي اللي بتتأثر بالمقاومة بتاعة الحساس، فبترجع للكمبيوتر بيحصل دروب أو تقليل في جهد ال5 فولت اللي راحة للكمبيوتر. يبقى أنا لما أكون عايز أقيس ضفيرة الحساس والكمبيوتر هقيس الطرفين. المفروض الطرف رقم واحد يديني 5 فولت والطرف رقم 2 ده يديني أرضي. تعالوا كده نجرب. ادي الفيشة، هفصل الفيشة، هوصل الطرف الاسود بتاع الافوميتر بالارضي. تمام، واحط الافوميتر على 20 فولت لان انا عايز اقيس 5 فولت. فهلاقي طرف من الطرفين بيبقوا 5 فولت، مش لازم الالوان. المهم ان انا لما اقيس هنا صفر هنا 5 فولت، يبقى هو ده طرف التغذية الكهرباء وطرف الإشارة في نفس الوقت. تمام كده مظبوط. الطرف الثاني أرضي. تمام، فأنا لازم أقيس اللي هو بزر صوت. فهنا كده تمام. كده انا اتاكدت اني كمبيوتر السياره تمام والضفيره تمام. كده هينقصني ان انا اقيس الحساس. احنا قسنا مقاومه الحساس هو وبارد. المفروض ان المقاومه دي بتقل مع تشغيل السياره. تمام، في برضو معلومة تانية وايرنج دايجرام. هنا عندي في المخطط الكهربي ان الطرف الارضي اللي هو الطرف الازرق ده مشترك مع حساسات تانية. عايز اقول ان المخطط الكهربي ده للتدريب. اللي عمل البرنامج عمله للتدريب لحاجة معينة، لكن في الحقيقة او على السيارات بيبقى الارضي منفصل. ارضي حساس درجه الحراره منفصل، فبيبقى الطرف الارضي جاي من الكمبيوتر بس مش مشترك مع حساسات تانية. تمام،
عايز اختبر الحساس، فاحنا ممكن نعمل ايه؟ نشغل السيارة، تمام، ونقيس الكهرباء اللي راجعة للكمبيوتر، تمام، ونشوف هل ايه التأثير تشغيل السيارة على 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 درجة الحرارة. فانا مثلا انا عرفت ان الطرف اللي هو الاخضر ده هو الكهرباء. بص لما وصلته اداني 3.41 فولت، ماشي. ده لما شغلت السيارة. تعالوا كده هنشغل السيارة، انسترومنت بانل، هراقب هنا، هراقب درجة الحرارة، وهراقب الفولت اللي هو رايح للكمبيوتر، تمام. هنشغل السيارة. السيارة دارت، درجة الحرارة حوالي 18. هنبص على الجهد اللي رايح لكمبيوتر السيارة. فطبعا كل ما السيارة تسخن، تمام، المقاومة بتاعة الحساس بتقل، تمام، والكهرباء اللي بتروح للكنترول احنا شايفينها ان هي بتقل، تمام. 3.20. كل ما هراقب، انا عندي درجة الحرارة 20 دلوقتي، تمام، بتزيد. فهبدأ اراقب الجهد اللي رايح للكمبيوتر. فانا شايف ان الجهد بيقل 3.04، تمام. فدي قيمة الجهد اللي رايح للكمبيوتر. الكمبيوتر مش بيبين لي الجهد ده، بيبين لي درجة الحرارة. فانا اهو لو رحنا لجهاز كشف الاعطال، ديجنوستيك سيستم انجن مانجمنت لايف داتا، قلنا الانجن كولنت تمبريتشر سنسور، لو عرضته فهلاقي ان الكمبيوتر هنا بيعرض لي القيمة 29.6 درجة سليزيوس، بيعرض لي درجة سليزيوس. لكن انا على الافوميتر 2.78 ده فولت، يبقى الكمبيوتر بيوصل له فولت، بيترجمه هنا لدرجة حرارة. فاحنا شايفين ان درجة الحرارة بتعلى، فيبقى درجة الحرارة بتتناسب عكسيا مع مقاومة الحساس. يبقى الحساس لو انا قسته دلوقتي هلاقي المقاومة بتاعته بتقل، تمام، في حين ان درجة الحرارة بتزيد، تمام. فاحنا هنسيب السيارة تسخن وبنراقب درجة الحرارة. فانا عندي اهي درجة الحرارة 2.49 وشغالة بتقل. ده الجهد اللي رايح للكمبيوتر. اما درجة الحرارة لازم تزيد زي ما احنا شايفين على لوحة العدادات وعلى جهاز كشف الاعطال، فمديني 40 درجة سليزيوس، وهنا برضو على عداد 40 مديني كجهد 2.34، تمام. كنا قسنا مقاومة الحساس هو قبل ما نشغل السيارة، تمام، وكان تقريبا 3.4 3.21 كيلو اوم، تمام، 3.21 كيلو اوم. تعالوا كده احنا وصلنا لدرجة حرارة 45. هننتظر شوية ونقيس درجة الحرارة، نقيس مقاومة. هننتظر شوية ونقيس مقاومة الحساس، لازم نلاقي ان مقاومة الحساس قلت، تمام. فانا بشرح على ان انا ما عنديش عطل دلوقتي، فانا كده فاهم ان انا ازاي اختبر الحساس. انا اختبرت الاول الضفيرة بتاعة الحساس والكمبيوتر ان انا في طرفين كهرباء، طرف 5 فولت وطرف ارضي. فانا ممكن يحصل مشكلة في الطرف 5 فولت وممكن يحصل مشكلة في الارضي. هنا بقى انا بقيس الجهد اللي خارج على الافوميتر من الحساس للكمبيوتر، تمام. فاحنا زي ما شفنا ان الجهد اهو وصل ل 1.86 اللي هي الخمسة فولت. المفروض ان لما تسخن السيارة خالص درجة الحرارة تقل خالص الجهد، تمام، اللي خارج من الحساس. يعني تعالوا كده ننتظر لما لما المروحة تشتغل،
اللي هي نوصل لدرجه حراره 95. درجة حرارة 95 اشتغلت المروحة. بص الجهد 0.4 فولت دي اللي راح للكمبيوتر. يبقى الكمبيوتر ترجم النص فولت اللي هو اللي طالعة من الحساس اللي هي تعتبر الإشارة، تمام، لأن درجة الحرارة 95 وشغل لي المروحة. فمحدش يقول لي الطرف 5 فولت أيوة تغذية للكمبيوتر، بس في نفس الوقت إشارة زي ما احنا شفنا. فكده انا اثبت عملي. تمام. تعالوا احنا كده درجه الحراره 85 او 86. تعالوا نقيس المقاومه بتاعت الحساس. تمام. فانا كده هفصل الفيشه بتاعت الحساس وهجيب الطرف الثاني للافوميتر. تعالوا كده نقيس مقاومه الحساس وهو سخن عند درجه حراره 86. طبعا مش هيكون لحية السيارة بتبرد. تمام. هنقيس على، بص هنقلل 100 دلوقتي درجة مقاومة الحساس 165 كيلو اوم. 165 اوم اسف. المقاومة بتاعت الحساس 170 اوم. هنلاقي ان كل ما السيارة بتبرد درجة الحرارة بتبدأ ترتفع تاني، لان هي بتتناسب مع درجة الحرارة. فانا لما طفيت السيارة بتبدأ تبرد. فكل ما تبرد كل ما مقاومة الحساس بتعلى. هنبص كده 180 181 182 ف 184. فكده كل ما السيارة تبرد كل ما المقاومة بتاعت الحساس بتعلى، والعكس كل ما الموتور يسخن كل ما المقاومة تقل. فبالتالي بترجم ده لفولت ببعته للكمبيوتر، الكمبيوتر بيعرف يفسر. فانا خلاص كده 197 هبدأ ارفع التدريج بتاع الافوميتر عشان يقرا لي. فهو قرا لي كده 201 202 وهكذا. لو قعدت انتظر لغايه لما السياره تبرد المفروض ان المقاومه بتاعت الحساس توصل ل 3.21 كيلو اوم او 3200 كيلو اوم، 3200 اوم. تمام. احنا لسه 218 اوم. تمام. طبعا الموتور مش بيبرد مره واحده، بيبرد بالتدريج. تمام. وبتدريج بطيء. فبالتالي المقاومه اهي بتبدا تزيد معايا. تمام. فده اختبار لحساس درجه الحراره، حساس مهم جدا في السياره. تمام. في حد هيسالني هل كل الحساسات درجه الحراره طرفين كهرباء بس، ولا ده في السيارات وفي السيارات؟ انا عايز اقول قاعده عامه ان اي حساس درجه حراره بيبقى طرفين كهرباء زي ما انا شرحت. تمام. لكن في اختلاف في السيارات. ممكن اجي ابص في سيارتي الاقي ان حساس درجه الحراره ده 3 اطراف كهرباء مش طرفين. طب امال الطرف الثالث ده جه من فين؟ الطرف الثالث ده بيعتبروه اشاره للعداد. فبيبقى العداد بياخد التدريج بتاعه اللي احنا بنشوفه اللي بنقراه ده من طرف كهرباء من الحساس مباشره. طب امال الحاله اللي معانا اللي احنا دلوقتي اللي هو حساس طرفين بس، تمام، بيبقى واخدها عن طريق شبكه الكامبس، كنا شرحناها قبل كده، اللي هو نقل المعلومات. فكمبيوتر السياره الكمبيوتر بيبعته لكمبيوتر الاعدادات عن طريق شبكه الكامبس، طرفين كهرباء. برضو في اختلاف في سيارات تانية وخصوصا السيارات الياباني. تمام. فانا شفتها في النيسان صني. تمام. لان 16. وفي برضو مره شرحت على سياره بريليانس اف ار في. ايه في بيحصل؟ بيركب حساس حراره تاني في السياره. تمام. وبيبقى سلكه واحده بس. تمام. الحساس ده بيوديه للوحه العدادات. تمام. فبيبقى عندي حساس حراره طرفين كهرباء زي ما انا شفت، ده بيدي اشارته لكمبيوتر السياره. وبيبقى في حساس تاني طرف واحد كهرباء بس،
تمام. بيدي اشارته للوحه العدادات. طب ما انت بتقول لي يا باشمهندس انت خالفت القاعده، انت بتقول لي اي حساس حراره طرفين كهرباء، ازاي بتقول لي ان في حساس حراره طرف كهرباء واحد؟ هقول لك ان طرف الكهرباء اللي جاي للحساس اللي هو طرف واحد بيجي الطرف الكهرباء ال 5 فولت اللي انا بعتبره 5 فولت وبعتبره اشاره. طب الارضي بياخده من جسم السياره. تمام. طيب هتقول لي برضو ليه ده طرف واحد وليه ده طرفين؟ تمام. ليه ما يخليش حساس الحرارة ده طرف واحد زي نظرية الحساس التاني ان هو طرف كهرباء 5 فولت وطرف ارضي؟ هقول لك ان حساس الحرارة ده تمام بيدي اشارته للكمبيوتر، فالكمبيوتر ليه ارضي خاص بيه. تمام. فبيقبل ليه دقه في قراءه الحساس. تمام. فلازم يبقى الارضي اللي طالع من الكمبيوتر رايح للحساس عشان قراءه الحساس تبقى دقيقة جدا للكمبيوتر، لانه بيبني عليها قرارات مهمة اللي احنا كنا شرحناها في الفيديو اللي فات، اللي هو تشغيل مروحة التبريد والتحكم في كمية البنزين اللي بيستهلكها الموتور. تمام. لكن الحساس اللي هو طرف واحد بيبقى رايح للوحة العدادات، فهو بيبقى دقيق بس مش بدقة عالية جدا زي ما كمبيوتر السيارة محتاج. تمام. فدي معلومات سريعه جدا على حساس الحراره ازاي اختبره. لازم اختبر الضفيره بتاعته، ما غيرش الحساس على طول، ممكن يبقى المشكله من الضفيره. فانا كل اللي هعمله ان انا هفك الفيشه، هقيس بالافوميتر طرف 5 فولت وطرف ارضي تمام موجودين، يبقى انا كمبيوتر السياره سليم وكمبيوتر والضفيره سليمه. تمام. ممكن اقيس المقاومه بتاعت الحساس، وممكن اركب الفيشه واقيس بالافوميتر الجهد زي ما انا قست وتتبع المسار بتاعه. ممكن استخدم الاسكولوسكوب لو متاح عندي. تمام. بس انا استخدمت الافوميتر لان الافوميتر بيبقى متاح مع الجميع. طب هل الكمبيوتر بيطلع لي اكواد خاصه بحساس الحراره؟ طبعا اكواد كتيره جدا. تمام. بس هنا في البرنامج بيطلع لي كود واحد بس. تمام. فانا لو فصلت الفيشه، تمام، شغلت السياره، تمام، تعالوا كده نشوف جهاز كشف الاعطال. تمام. اول فولت كود، فمطلع لي كود بي 0118 انجن كولنت تمبريتشر سيركت هاي انبوت. تمام. حساس درجه الحراره القراءه بتاعته مش طبيعيه، هاي انبوت، قراءه عاليه جدا. تمام. فبيطلع لي الكود بي 0118. لكن في مجموعه اكواد حوالي 5 أو 6 اكواد مرتبطين بحساس الحراره. طيب هنيجي لنقطه تانية، ايه تاثير حساس الحراره على كمبيوتر السياره؟ تعالوا كده نفصل الحساس. تمام. وهنعلي صوت الموتور ونشوف التشغيل بتاع السياره. تمام. اول حاجه هنلاحظ ان في تاخير في تشغيل السياره، يعني الحساس ممكن يسبب لي في الواقع ان السياره تتاخر معايا في التشغيل في الصبح. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان انا هلاقي الار بي ام عالي. تمام. والسياره مش منتظمه على السلنسيه. تمام. طيب احنا فصلنا فيشه الحساس وانا بدور السياره. تعالوا كده نركب فيشه الحساس ونشوف تاثيره كده على الموتور. لو لاحظنا ان صوت الموتور هدي شويه، وان الار بي ام هيبدا ينزل معايا للطبيعي، فهو بيتحكم لي في برضه في حساس الايدل، في شغل او اداء حساس الايدل، بياخد في حساباته درجه حراره تبريد الموتور. تمام. طيب انا فصلت الحساس قبل ما اشغل السياره، انا هي السياره شغاله وهفصل فيشه الحساس. هنا لاحظنا التغير في اداء الموتور، وان الار بي ام عندي عالي. تمام. لان الكمبيوتر بيضخ بنزين زياده عشان يامن تشغيل الموتور.
برضو في نقطة أنا مش عارف هي المفروض تبقى في السيارة هنا، إن أنا لما أفصل فيشة حساس السيارة، حساس الحرارة، مروحة التبريد تشتغل. diagnostic system engine management لاف داتا. تعالوا كده نشوف برضو قراءة حساس. بص، قراءة الحساس انجن كولنت تمبريتشر سنسور سالب 20 درجة سليزيوس. يبقى أنا عندي لما ممكن أعرف من جهاز كشف الأعطال إني الحساس بايظ، حساس الحرارة، أو في قطع في الضفيرة لما الاقي قرايته سالب 20. في الواقع بتبقى سالب 40. اي حساس حراره لما بوصله بيبقى قراءه سالب 40. انا هنا عندي مروحه تشغيل الراديتير ما اشتغلتش، بس لا، انا هلاقي في الواقع ان انا اول ما افصل فيشه حساس الحراره، تمام، مروحه التبريد بتشتغل. طب تعالوا نفصل السياره كده، تعالوا نشغل. مروحة الراديتير ما اشتغلتش. ده عكس الطبيعي اللي المفروض يتم لما بفصل حساس الحرارة. انا عندي هنا مروحه الراديتير ما اشتغلتش، لكن في الواقع لو انا على العربيه وشلت فيشه حساس الحراره، المفروض الكمبيوتر بيشغل لي مروحه التبريد، لانه بيعتبر ان ده وضع خطر ولازم يامن السياره. تمام. معلش الحلقه كانت كبيره شويه وفيها معلومات كبيره، ولكن كان حساس مهم جدا، فعرفنا ان احنا ازاي نعمل تشخيص لاعطال حساس الحراره. تمام. نعرف نقيس الفيشه بتاعته. تمام. نعرف نتابع درجه حراره الموتور والقيمه اللي بيشغلها. اهو انا اول ما شغلت اول ما وصلت فيشه حساس الحراره، الكمبيوتر شغل لي المروحه ودرجه الحراره قلت. تمام. لكن في الواقع لا، في الواقع لما بفصل فيشه حساس الحراره، مروحه الراديتير لازم تشتغل، وبتشتغل كمان على السرعه العاليه. تمام. الكمبيوتر بيشغلها كحمايه للموتور. تمام. لغايه لما عطل حساس الحراره يعني يتصلح. تمام. فدي كل المعلومات عن حساس الحراره. اتمنى نكون لمينا كل الموضوع عنه. تمام. من ضمن برضو اعطال حساس الحراره ان احيانا الارضي لو حصل فيه اي مشكله فالحساس بيهيس، بيديني قرايه مش صحيحه. تمام. فلازم اطمن على الارضي بتاع حساس الحراره. تمام. دي كل المعلومات شامله الفيديو السابق والفيديو ده عن حساس الحراره، مهم جدا. فعشان كده اضطريت اعمل عنه فيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وشكرا لكم. لو عجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك.